ما شاء الله، ده انا كده حاسس ان انا في وجه بحري. شاهد معاينات عملات شركة الفلاح للمشاريع الخاصة بالشركة. الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة. يا ولاد بلدنا انتوا وانا نبني بايدينا تاريخ جديد. يا ولاد بلدنا انتوا وانا نبني بايدينا تاريخ جديد. راية بلدنا في السما، ارادتنا اقوى من الحديد. الهمة يا عمال، الهمة يا ابطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا ابطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا ابطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا ابطال الهمة. قوة وعزيمة وجدعنة وبحب مصر مؤمنين. قوة وعزيمة وجدعنة وبحب مصر مؤمنين، وبنبني بإيدينا في سنة اللي بنوه غيرنا في سنين. الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال، الهمة يا أبطال الهمة. ابنك هنا ورا كل. ما شاء الله، ده انا كده حاسس ان انا في وجه بحري. والله حاسس ان انا في البحيره عندنا في وجه بحري، ارض ما شاء الله والخضره من كل ناحيه والنخل وحصاد القمح، وما شاء الله ما شاء الله. والله لما جه خالك وابوك جه لقى المكان بتاعك ولا ما لقاش؟ لا والله ارضه عجبتهم ولا ما عجبتهمش؟ عجبته، قالوا احسن ما احنا كنا نختار كمان. الله ينور عليك والله. هبيع فدان او فدان ونص هناك ان شاء الله، ونيجي ناخد لنا 30 40 فدان هنا باذن الله. لا هياخد ازيد ان شاء الله. الفدان ونص ياخد هنا ازيد، ده اقل حاجه 50 فدان. ان شاء الله اقل حاجه 50 ولو فدان. الدنيا حلوه ان شاء الله هبيع كمان الارض هناك كلها وهاجي اخد هنا باذن الله. ربنا يبارك فيكم يا دكتور. الناس اللي يقول لك ما فيش هنا اسواق بهايم، في اسواق بهايم ولا لا؟ في كل حاجه. حلو. الاسعار عامله ايه؟ 100,000 بجد؟ واحسن من الحدائق. ابو الحاج ابعد على الوش وغني ايه لي. رايك في العيشه؟ اول مره تيجي هنا؟ والله 10 متوقع 10 يا عم. انت حضرتك منين؟ من غمره. احسن ناس. لا ما شاء الله عليه، بسم الله ما شاء الله، كل مره مختلف تاني عن المره اللي بعدها بلاد. كنت خايف اول ما جيت انك ما تلاقيش معدات، ما تلاقيش لا ما كنتش خايف، الحمد لله رب العالمين. جيت خدت لقطه في البلد، عرفت ان كل حاجه انا موجودة. جيت الخميس العصر، تاني يوم الظهر كنت مروح البلد، بعدها باسبوع كنت جاي شارع. فعلا ده اللي حصل. ابويا الحاج عامل ايه؟ حضرتك منين؟ من كفر الشيخ. من حته حمو. احسن ناس. اول مره تيجي؟ ايه رايك في الوضع هنا؟ تمام. زي الفل؟ زي الفل والله. تمام. ايه رايك في الزراعه هنا؟ لا تمام بجد؟ تمام والله تمام. كنت متوقع كده؟ لا انا بصراحه ما كناش متوقعين كده. ما كناش متوقعين كده بصراحه. يعني هتبني وتقعد بيتك في غيطك زي لا الناس ان شاء دي؟ الله ان شاء الله. رحت غرست في سوق البهايم، انت كنت بتفاصل ولا ايه؟ اكيد. كان بيشتري ايه في سوق البهايم؟ كويس بس ما رضيش يجيب لي. لا غبت ليه عننا كلنا؟ انت فاصل لقيت ايه؟ احكي لي كده. كويس، الاسعار كويسه وماشي الشغل زي عن اقل زي شويه عندنا، بس الاسعار اقل شويه من عندنا. اقل شويه. والباقي بسم الله ما شاء الله كويسه من اكل امه لحم وهو اكل برسيم الحاجات. هتلاقي اللي مهمل وتلاقي اللي بس كلهم ما في شاء كل الله. مكان كده. من المرج. هتسيب المرج بقى والعيش الفينو والجبنه الرومي وهنيجي هنا ننغرس في انا الطين. اصلا فلاح اصلا، انا متعلم بس يعني اساسا فلاح، ما شاء الله. وحشاني عيشه الفلاحين. لازم ترجع تاني. سبحان الله. لازم ترجع تاني للاصل. انت اصلا فلاح منين؟ من القاهره، من المرج برضه. برضه في المرج، المناطق اللي فيها نخل عندكم دي. وكانت زراعه حلوه جدا. بلاحهم زمان. بيجي قبل النخل كله. ما شاء الله. كانت في حته اسمها زينب الوكيل هناك، كان زراعه ممتاز. كلنا شعبنا مش ناوي ينام، سنة ورا سنة يكبر حلمنا، باصين دايما قدام. ابنك هنا ورا كلنا شعبنا مش ناوي ينام، سنة ورا سنة يكبر حلمنا، باصين دايما قدام. ولا بنخاف ولا بنلين، هو ده طبع المصريين. الطاقة الشمسية هي الأصل الأصيل في غزو الصحراء. احنا قلنا آليات النجاح إيه؟ آليات النجاح في الأراضي الجديدة القضاء على الجاز تماما. مش هينفع أنا أبقى عندي أرض في الجبل أنا وبالديزل الكبير ده بياخد في الساعة صفحة ونص، صفحة وربع. يبقى بديلها إيه؟ الطاقة الشمسية اللي شايفها دي. الطاقة الشمسية احنا دلوقتي بقينا شغالين 220 كيلو.
بعد ما كنا شغالين 60 70 220 من آليات النجاح في الأراضي الجديدة التطوير. نطلع بقى من قصة الأونيان بتاعت زمان وشيل الشكارة وحط الشكارة، يعني نظام الري المطور، كل تربيعة محبس تحكم، 10 قراريط 12 قيراط بالكتير خالص، تروي معاك الأرض غمر، يبقى مؤهل. الغمر اللي احنا عاملينه الري المطور ده مؤهل يبقى ايه؟ مؤهل يبقى ري تنقيط وري حديث رش. يبقى احنا كده لما تيجي تعمل حاجة بتبدأ من حيث ما ايه؟ ما توقفت. ولا بنخاف ولا بنلين، هو ده طبع المصريين. معروف المصري بجبروته وهو بينا الايام، معروف المصري بجبروته وهو بينا الايام. الهمة يا عمال الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال الهمة يا أبطال الهمة، الهمة الهمة يا عمال الهمة يا أبطال الهمة.